ولذلك الفوقية دي هي التي جعلت الله يختار الأمة الأمية ليجعل فيها آخر صلة السماء بالأرض، ويختار من الأمة الأمية برضو رسول أمي. معنى أمي يعني إيه؟ أمي يعني زي ما ولدتهم الله، يعني لم يأخذ ثقافة من مساوي، لا تثقف على الشرق ولا على الغرب ولا أرى لفلان ولا أرى العلان، الحصيلة الثقافية بتاعته دي مش عند حد، هو أمي. يبقى كل اللي يجيبه معجز ومعجب يبقى ده لأنه من فوق. إذن فالأميات شرف فيه، وإن كانت مهانة لأمثالنا إنما هي شرف له. بالك لو أن الأمة التي نزل فيها القرآن كانت أمة متحضرة كفارس أو الروم لقيل ارتقاءات حضارية وهبات عقلية وإصلاحات قام بها الناس ليقودوا حركة الحياة لأنهم كذا. لا، الأمة أمية ولا تعرف حاجة من دي خالص. يبقى إذن الأمية فيها جاية علشان تؤكد إيه؟ تؤكد صلتها بالسماء وأنه ليس للأرض فيها أي دخل. فما دام ليس للأرض فيها أي دخل، واللي قال القرآن برضه أمي ما عندوش أي دخل، يبقى إذن الكلام كله جاي منين؟ يبقى إن حرمه بالأمية من معطيات عقول البشر فقد وصله بالعلوية التي تعلم البشر. يبقى إذن اطمأننا على إن ما فيش حد هيجيب، لأن إذا جاء بشر بقضية ربما يأتي بشر فيتفوق بقضية أخرى، وهكذا شأن الارتقاءات الوسبية للعقل. واحد بيخترع حاجة وبعدين الثاني يتزايد فمن الجائز أنها إذا كانت من بشر يجي واحد ثاني يقول له لا أصلها مش من بشر، أصلها مش من بشر، ده أمي، وهم يعلمون أميته، والأمة أمية. إياك أن تقول بعد ذلك إن الأمة الأمية دي انتفضت انتفاضة كده في العالم وبعد ذلك نصرت إصلاحاتها وجعلت العالم كله مقود لها. نقول له لا، ده أصلها مش من عندها، كله جاي منين؟ من علوي. إذا ما دام الشيطان قد قال لأغوين ولأقعدن لهم صراطك المستقيم ولآتينهم من كذا ومن كذا ومن كذا، يبقى الشيطان مصر على أن يغوي. ليه؟ قال لك ولماذا يكون هو العاصي الوحيد؟ ليه يكون هو العاصي الوحيد ما دام عصي وحصلت له الحكايه دي؟ اما قال لك وليه ما كل ما يبقاش ايه؟ عاصي. يقول ربنا سبحانه وتعالى لم يترك له هذه المساله، في فرق بين معصيه ومعصيه. احنا قلنا في بعض الحلقات ان ادم عصي والشيطان عصي. ايه الفرق بين معصيه هذا ومعصيه ذاك؟ ما هم الاثنين عصي. قال لا، فيه فرق بين معصيه في القمه ترد الامر على الامر، تقول له لا ما كانش لك حق تامرني اسجد، انا ما اسجدش لده. وفيه تاني معصيه تقول الامر صح والتكليف حق ولكني ضعيف النفس لم استطع ان احمل نفسي على المنهج. يقوم يقول له ربنا انت عصيت في دون القمه، تقوم تتلقى كلمات تتوب الي فاستقبلك. عمل كده. ابليس عمل الناحيه الثانيه. اذا فابليس مصمم على الاغواء، واذا امتنع عليه خلق في معصيه ينقله الى معصيه اخرى، يذهب اليه من الباب الذي يريحه. اذا وجد انسان متشدد في ناحيه من لبقته انه ما يعافرش وياه، يسيبه بس يروح له حته ثانيه. ولذلك تجد هذا هو الفارق بين معصيه يوحي بها الشيطان ومعصيه تصر عليها النفس، عشان ما نظلمش الشيطان في كل حاجه. فإذا نفسك حدثتك بمعصية ووقفت عند المعصية ولا تتلحلح عنها فاعلم أنها من النفس، لأن النفس تريد المعصية من هذا اللون فقط. يمكن واحد ما تقدرش ترشيه بمال الدنيا، لكن واحدة بنظرة واحدة. فلما يجي الإنسان يلاقي نفسه واقف عند معصية مخصوصة يلحلح نفسه برضه تقول له هي دي، يبقى دي من النفس، لأن النفس تريد صاحبها عاصيا على لون خاص يحقق لها شهوة. لكن إبليس ليس كذلك.
إبليس يريد المؤمن عاصيا على أي شكل من أشكال المعصية، فإن عز عليه في باب من أبواب المعصية يترك له إيه؟ بابا آخر من أبواب المعصية. وما دام الشيطان رجيم مبعد، كلمة رجيم دي تحذير من الله، إياكم أن تتصوروا الشيطان عاصيا ربما أقبل توبته فتنخدعوا بما يزين لكم، أبدا، ده خلاص فصل فيه، وهو أقسم إنه هو لازم يغويكم أجمعين، وقال على الطريقة بعد ما يفضح نفسه ويبين الطريقة كان المفروض في اللص اللي جه قال لي ده انا هعمل فيك كذا واجي لك عن طريق كذا واحط لك كذا، كان المفهوم في الانسان البشري يعمل ايه؟ شفت بقى؟ كان يحتار، انما مع التنبيهات دي ومع ذلك برضه قال لنا على الابواب، وقالوا ان كان ذلك من علم الشيطان في القسم اولا وفي تحديد الطريقة ثانية، فمن غفلة الشيطان أنه دلنا على طرقه ناحية المؤمن، وذلك من رحمة الله بالإيه؟ بالمؤمن. فإذا كان الشيطان بهذه المثابة ويجري من ابن آدم مجرى الدم، تقوم أنت إذا ما قرأت القرآن الأول تبعد هذا العنصر عن نفسك. ليه؟ هبعده عن نفسي، لأن الشيطان مهمته أن يخلخل فيك منهج الله، وإذا ما استمعت إلى منهج الله عايز يبعدك عن هذا. فإذا أردت بقى أصلح القابل علشان تمكن للفاعل أن يظهر فعله. إيه يعني؟ قال لك لأن كل فعل ما يكفيش أن تفعل، لازم الذي تفعله معه يكون قابل للفعل. فإذا هناك شيء اسمه الفاعل والقابل، الفاعل والقابل. القرآن هو قرآن، وبعد ذلك يتلى، وناس ساعة ما يسمعوا لك إيه؟ ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا الذين أوتوا إيه؟ ماذا قال آنفا؟ إيه يعني اللي قاله؟ الله القرآن ما أثرش فيهم؟ لأن هو فاعل، القرآن فاعل صحيح، إنما القابل غير موجود. القابل غير موجود خلاص. لولا أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى. والقرآن واحد، إذن ففيه فرق بين الفاعل وبين القابل. وعلشان نوضح المسألة دي نقول في الأمور المادية الفاعل يكون واحدا ولكن القابل يغير الحكم. القابل يغير الحكم. أنت مثلا في الشتاء تنفخ في يدك ساعة تخرج وتجد الجو بارد، بتنفخ ليه؟ بتدي شوية من دفء نفسك على ايدك البارد، اطرافك باردة. طب ولما تيجي تشرب الشاي بتنفخ فيه عشان ايه؟ قال لا، بقى بتنفخ فيه عشان تسخن وتنفخ عشان تبرد. تقول له الفاعل واحد لكن القابل مختلف. الفاعل واحد ولكن القابل مختلف. وما دام الفاعل واحد والقابل مختلف يبقى ما يكفيش ان تقول ده قرآن، لازم تصفي أداة الاستقبال للقرآن. تصفي أداة الاستقبال للقرآن ازاي؟ عشان الفاعل يبقى ايه؟ القابل بتاعه من ناحية الهدى. فتصفيها ازاي؟ تمنع حكاية الشيطان دي. طب وهل انا اذا قلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يبقى انا ابعدت الشيطان؟ ايوه، اوردت على نفسك قصته مع الله وقصته مع آدم، فكل خاطر يبعدك عن المنهج هتنفيه. يبقى إذن صفيت آلة الاستقبال للقرآن ليكون فعل القرآن كما يريد الإيه؟ كما يريد الحق سبحانه وتعالى. طب تستعيذ بالله من الشيطان، فيه مستعاذ به وهو الله، مش كده؟ من مين؟ من الشيطان. نشوف كده، الشيطان مش خلق الله؟ هو خلق الله وأنت خلق الله. من الممكن لخلق الله أن ينفرد بخلق الله ويبقى الأول قوته،
ما داموا الاثنين بعيدين عن الخالق لهم. انما اي واحد منهم يلتحم بخالقه يبقى الثاني ما يقدرش عليه، يبقى يقدر على متى يقدر عليه اذا انفرد به دون خالقه. انما نضرب ولله المثل الاعلى، ولد صغير مع ابوه وابوه شاب وفتوه كده، وبعدين الولد الصغير شرد شويه من ابوه فشويه صبيان مسكوه يضربوه، قام راح جري على مين؟ وحاطط ايده في ايده كده، يقوموا العيال التانيين يعملوا ايه؟ يخافوا ويمشوا. ليه؟ لان كانت الاول قوه الصبي مع قوه الصبي، لكن دلوقتي مش قوه الصبي بقى، ده قوه من استعاذ به الصبي. اذا تركت نفسك للشيطان ينفرد بيك، فعلشان تنفد منه تعمل ايه؟ تستعيذ بالله اللي خلق الشيطان، يقوم ده يروح منع لك العمليه من ايه؟ من اولها. ولذلك حين تجد قوما مع قوم، دول مؤمنين دول كافرين مثلا، نقول له إن ظل المؤمنون موصولين بربهم محال أن يهزمهم الكفار. إنما إمتى يهزموهم؟ إذا اتطرفوا بعيد عن ربنا. حين يتطرفوا بعيد عن ربنا يبقى تيجي هنا الإيه؟ تبقى القوة والقوة بقى، تبقى تيجي الإيه؟ ولذلك حين يحصل لطائفة من المؤمنين أن تنهزم مع كافرين تقوم تبص في الحتة دي. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان دعواهم إلا أن قالوا إيه؟ اغفر لنا ذنوبنا. إحنا عرفنا هم استفردوا بنا ليه؟ اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يبقى إذن ما بينفرد خلق بخلق تبقى كل قوة واحد بقى الغاوي يغلب. إنما حين يذهب واحد من الخلق إلى خالقه ويرتمي في جانبه وفي أحضانه يبقى الثاني ما إيه؟ ما يقدرش عليه أبدا. يبقى إذن يقدر البشر على البشر متى؟ إذا بعد عن الله. نقول له طيب عال قوي، ولما يكونوا الاثنين موصولين بالله يقول لك ما يتخانقوش. هيتخانقوا ليه؟ الاثنين موصولين بالله ما فيش يبقى في خناق، ده لازم في خناق يبقى حاجه ثانيه خالص.